انتم شوفوا الفيديو، مشاو قال لك اودي راه كاين شي حفره تماك، ويلي الملعب فيه حفره، اذا هذه مؤامره، هذه ايادي خارجيه، الملعب غير جاهز، الملعب فيه مشاكل، ومشاو كيتشكاو عند الكاف. انتم هذا فيديو ما صوروا، ومشاو كيتشكاو عند الكاف، ذهبوا للشكوى عند الاتحادية الافريقية لكرة القدم. والطامه الكبرى هي طبيعة هذه الحفرة اللي غادي نكتشفوها بعد قليل، هي دي اللي كتشوفوا الان امامكم على الشاشة. هي واحد النظام ديال سقي الملاعب بالمياه، هي دي اللي كتشوفوا الان امامكم على الشاشة، هي دي اللي كتشوفوا الان امامكم على الشاشة، هي هذه.